أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أهلا بكم في قناتكم اسمع واستفيد بسهولة. أهلا بكم مع موسوعة الأعشاب الطبية. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جعل الله من داء إلا وجعل له الدواء، فإن أصاب الدواء الداء برئ بإذن الله تعالى. إن شاء الله أهلا بكم مع عشبة جديدة من الأعشاب الطبية. بس قبل ما نبتدي أحب أفكركم لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. النهاردة هنتكلم عن عشبة اللبلاب. يعرف كثير من الأشخاص اللبلاب كنبات متسلق على واجهات المباني، أو عندما يتم حفظ بذوره في الجذور، غير إن الدراسات السيرية أثبتت أن العصارة المستخرجة من نبات اللبلاب لها آثار مفيدة في علاج أعراض السعال. وتقدر الإشارة إلى أن الأطباء في العصور القديمة قد استخدموا أوراق وثمار اللبلاب كمسكن للآلام أو كمرهم لعلاج الحروق. وفي طب الأعشاب الحديث أثبتت الدراسات والأبحاث أنه يتم استخدام العصارة المستخرجة من أوراق اللبلاب على سبيل المثال في علاج الالتهابات الحادة بالشعب الهوائية التي تظهر كأثر جانبي مع السعال، أو في حالات الزكام التي تصيب المجاري التنفسية، أو لمعالجة أعراض مرض الالتهاب المزمن بالشعب الهوائية. وأعلن فريق البحث أن العصارة المستخرجة من نبات اللبلاب يمكن استخدامها أيضا لعلاج السعال الديكي، كما تستعمل بصورة تقليدية لإذابة المخاط الموجود في الشعب الهوائية. وشدد الباحثون على أن التعامل مع نبات اللبلاب الطبي يكتنفه بعض الخطورة، يبقى في بعض الخطورة حيث يمكن أن تسبب أوراق اللبلاب الطازجة أو عصير الأوراق أو ظهور أعراض حساسية عند ملامسته، كما إن من الأفضل عدم ملامسة ثماره. كما يحذر بعض الباحثون من أن تناول اللبلاب قد يؤدي إلى حالات تسمم خاصة لدى الأطفال الصغار، حيث تكون مصحوبة بأعراض الغثيان والقيء والإسهال. ولذلك ينصح الخبراء والباحثون بضرورة استعمال المستحضرات الطبية المصنوعة من نبات اللبلاب عند الرغبة في استعماله كعلاج. وبكده نكون خلصنا عشبة اللبلاب. أرجو تكونوا استفدتم، ولو شايفين إن انتم تستفيدوا من القناة اعزموا أصدقائكم وأصحابكم وأهاليكم وجيرانكم وشاركوهم القناة وشاركوها مع كل من حولكم حتى الجميع يستفاد. ولا تبخلوا علينا باللايك، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله